امبارح كنت امشي بالشارع ما حدا بيعرفني غير امي وابي ورفقاتي فقط. انت رحت على المطعم تاكل، فجأة الجمهور ايه انا رايح يعني احتفل بالعيد مثلي مثل البشر، انا وطارق، حتى طارق كان معي يعني في فيديوهات. هون قلت لطارق stop، في شيء غلط، احنا ما لنا داخلين انه في شيء، لا لازم نطلع. هون فتنا بمجال ال show، ولحد هلا نحن ما عندنا خبره، يعني ظلينا نحن سنة وانا وصلت العدد، يعني الرقم اللي قلت لك عليه اللي هو 200,000 بال live، وصلت له لهذا الرقم وانا ما عندي خبره. يعني انا ما بعرف كيف صار. من عفويتك. يعني هلا اذا بتقعد تسالني كيف مثلا انعرفت او كيف انشهرت، بقول لك ما بعرف. يعني ما خططت لشيء، ما تعبت على الموضوع يعني. كان والرقم اللي وصلت له انت يعتبر هو اللي خلاك تفوت على موسوعة جينيس او انه تقدم عليها، لانه يعتبر عليه. اعلى live بتاريخ اوروبا. نعم، غير مخطط. شاب سوري. نعم. حلو. غير مخطط وبدون جولة رسمية. بدون بدون جولة رسمية. بغير مخطط، ما كان له وقت انه ينفتح، لا انا كنت قاعد فتحت ال live وصل ال live هيك، فهمت علي؟